منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. رئيس الحفلة لميمونته وأساتذتي الكرام وإخواني الأفاضل، قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستمعون الكرام، إن بداية حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم ونهايتها عجيبة كل العجب، فبدايتها من عالم الأرواح ونهايتها من عالم الحشر والنشر. فلهذا الوجه قالت عائشة الصديقة رضي الله تعالى عنها: سيرته القرآن. حين سألت عن سيرته: نحن نبين سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا تأثير لها، والقرآن يبينها فلها تأثير عظيم. فلهذا تعالوا فإذا أتى ذكر وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالقرآن يقول: قد نرى تقلب وجهنا في السماء. وإذا أتى ذكر خد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالقرآن يقول: والضحى. وإذا أتى ذكر جمة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالقرآن يقول: والليل إذا سجى. وإذا أتى ذكر ناصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالقرآن يقول: عبس وتولى أن جاءه الأعمى. وإذا أتى ذكر عين رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالقرآن يقول: ما عين البصر وما طغى. وإذا أتى ذكر لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالقرآن يقول: لا تحرك به لسانك لتعجل به. أيها الأحبة في الله، ليس هذا فقط، بل إذا أتى ذكر عبادة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فصاحب العرش يقول في القرآن: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر. وإذا أتى ذكر أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالقرآن يقول: وإنك لعلى خلق عظيم. وإذا أتى ذكر أسوة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالقرآن يقول: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ويذكر الله تعالى في القرآن الكريم علو مرتبته ومقامه: ورفعنا لك ذكرك. أيها الإخوة في الله، حسن النبي كامل، وعلمه كامل، وأمانته كامل، وصدقه كامل، وعدله كامل، حتى أكون إن سيرة المصطفى كاملة. وأنا أدعي من يفهم سيرة النبي صلى الله عليه وسلم فهو يمدح وينعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لأجل كماله. وأنا أختتم خطبتي لأجل قصر الوقت، وأجعل ختامها على هذه الأشعار: بك بشر الله السماء فزينت، وتضوعت مسكا بك الغبراء، يوم يأتيه على الزمان صباحه، ومساؤه بمحمد وضاء، وما علينا إلا البلاغ المبين.